بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأسبوع هذا شباب رجعنا لكم بفيديو جديد راح نحكي عنه أو راح نحكي فيه عن طريقة تجهيز جوز كوكتيل، يعني القفص المناسب لإلهم والكوخ المناسب لإلهم، يعني تجهيزهم للتزاوج، بما أنه دخلنا بموسم إن شاء الله موسم التزاوج الجديد شهر 10. خليكم معاي بعد الفاصل إن شاء الله برجع لكم، استنوني. أصدقائي رجعت لكم بعد الفاصل. زي ما حكينا بالمقدمة إن شاء الله اليوم راح نحكي عن تجهيز أو القفص المناسب والكوخ المناسب لجوز كوكتيل لبداية موسم التزاوج بإذن الله. طبعا أهم متطلبات قفص الكوكتيل للتزاوج إنه يكونوا يعني جوز، مش تربية فردية. وبالمناسبة الكوكتيل لا يفضل أبدا التربية الجماعية، أزواج جماعية، لأنه بصير مشاكل بينهم، بخربوا بكسروا بيض الأزواج الثانية. عموما راح نحتاج أهم إشي، أهم عامل، قفص 6 معالف، هذا أقل إشي. وكل ما لو زاد أكتر أحسن وأحسن، بس أقل إشي اللي هو ال6 معالف. طبعا الكوكتيل دائما بفضل يكون القفص بالعرض، مش مهم الطول، هو الطول بيجي ستاندرد يعني. طبعا غير هيك في زي اللي تابع فيديوهات القديمة، المجاثم او العصي اللي بيوقف عليها الطيور اهم اشي تكون ثابتة. البلاستيك العادي اللي بيجي بالذات اللي بيتثبت بجهة واحدة هذا لا يفضل ابدا للتزاوج، لانه ما هو مش ثابت ابدا، الطير ما راح يكون عليه ثابت، ما بينفع للتزاوج، بالتالي التخصيب البيض ما راح يكون مزبوط. عموما راح تحتاج مجاثم خشب، انا هاي بفصلها تفصيل، بجيب عصاية مكنسة عادية وباخذ القياساتها وبثبتها في القفص. طبعا اكيد مشربية مي 100 ملي، الستاندر تبعها 100 ملي، على اساس تعرف حتى الفيتامينات والاشياء هاي تعرف كيف تستخدمها. طبعا قبل القفص وقبل ما نحط لهم البياضة جبنا القفص يعني، وجبنا كل اشي، جبنا الاكل، المعالف، جبنا المشربية، عملنا المجاثم. بدنا نمشي معاهم بجدول تغذية قبل ما انه نحط لهم الكوخ، ونستنى منهم انهم يصير في تزاوج او يصير في اي بيض. التغذية راح احكي عنها بشكل سريع، هي موجودة بقائمة كاملة. لو ترجعوا على فيديوهاتي قائمة كاملة راح تلاقوا الفيديوهات موجود فيها هذا الحكي كله. التغذية تكون بيض مسلوق، الحبوب المنقوعة، وكل اشي طريقته موجودة بالتفصيل ان شاء الله، ما راح تتغلبوا فيها. يعني بنعدهم، اول اشي بنعملهم جدول تغذية كامل لمدة شهر مع فيتامينات. برضو موضوع الفيتامينات هاي أنا تكلمت عنها بفيديو خاص، ارجعوا له راح تلاقوه موجود. بنخلص شهر مثلا، بنبلش هذا الحكي في شهر 9. بنخلص هذا الشهر بنحط لهم الكوخ على أساس شهر 10 يبلش الجو يبرد ونستفيد ونقدر إنه نبلش نشتغل معاهم ونستنى منهم إن شاء الله النتيجة. عملنا القفص، راح نحتاج طبعا اهم مكون اللي هو الكوخ اللي راح يبيضوا ويقعدوا فيه بهذا الشكل، ورجيكم اياه. كوخ الكوكتيل اصدقائي، يعني انت لو تروح على اي محل طيور وتحكي له كوخ كوكتيل، هذا الحجم المناسب بيجي عرضه 28 او 28 ونص، في عمق 21، في ارتفاع 21. الكوخ من جوا زي اي كوخ معروف. هاي احسن اشي فيه، هاي بتكون مجورة او عميقة شوي على اساس البيض يقعد فيها ويثبت فيها، وانت تقدر تقلبه براحتها وتشتغل فيه براحتها. طبعا راح نحتاج لنشارة خشب، انا بجيب صراحة نشارة خشب اللي هي تبعت الهامستر والارانب والاشياء هاي،
بس انت بامكانك تجيب من اي منجرة خشب تاخد منه ببلاش عادي، تقدر برضو نفس الاشي. هلا راح اورجيكم كم الكمية. بنحط شوية نشارة خشب في الكوخ، والأنثى هي بتفوت أول إشي بتفقد الكوخ، وهي لما تيجي خلص تستعد للتزاوج، تستعد للبيض، راح تلاقيها هي بتطلع النشارة الزايدة وتجهز في الكوخ. لما تشوف نشارة في القفص تحت مرمية، اعرف انه بلشت تفوت وبلشت تشتغل على موضوع البيض بإذن الله. هلا راح اوقف شوي وثبت الكاميرا، وأورجيكم كيف راح نحط مع بعض شوية نشارة خشب. يا أصدقائي أحاول أورجيكم، معلش أنا بصور لحالي مثبت بإيد واحدة. نحط هاي الكمية، ما نكتر، وبكل الأحوال لو كترنا هي الأنثى راح تشيل أي إشي زيادة ما بيناسبها، زيادة عن حاجتها. هي راح تلاقيها زي ما حكينا في قاع القفص كاب كل الزيادات. يعني بالشكل هذا هيك كافي جدا للكوكتيل. وهلا بدنا انه نثبته في مكانه. هاي مع بعض. اورجيكم. بسم الله. افتح. بهذا الشكل. معلش التليفون وقف، راح اثبته وارجع لكم. بهذا الشكل اصدقائي ثبته، بس اسف انه وقع التليفون، انا لحالي قاعد بصور. هيك ثابت. الذكر بلش يستكشف المكان. هيك نتأكد انه اموره تمام وانه ثابت في مكانه. هاي الفتحة. هذا الشكل النهائي كامل. ان شاء الله اني ما اكون نسيت اشي. واي استفسارات ممكن تسألوني تحت. وطبعا ما ننسى عظم السيبيا، كثير مهم. طبعا هذا طول الوقت ينحط، وخاصة في فترة التزاوج راح تلاقي الأنثى بشكل أكبر من الأيام العادية بتستعمل عظم السيبيا أو الحبار. بتعرف إنه هيك إنها إن شاء الله قربت إنها توضع البيض. هاي من علامات كمان غير دخول البياضة، وغير زي ما حكينا إنه بتزبط في العش وفي أو الكوخ. وهذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله إنه يعجبكم. وكالعادة بستنى دايما دعمكم ولايكات وشير عشان نوصل لأكبر عدد ممكن، ونستمر مع بعض بإذن الواحد الأحد. وفي النهاية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.